سلام دك عبيتي لو مقنع زلو أرستاتنا ويدما زعباتاتنا أب زوريا ناي ورايات زاتوكوري لو ما أنت نزارة بالله قداي دما بزعبا زوم أب زخونة قدايات كيدكم تسخرو صغيركم تبقاسو مدما مس زخونة تراسة بكو هايخون مستم سبقزات تبقاسو سبات اللهم مجمريا نابتو رايك تكوره اللهم ناتم سبوراي قدايم كتسأبقو لهم كتمعرقو لهم دأمبر قدايم كزورقو لهم كتبالاشو لهم تخودو خمزي اللهم مذكر أقداسي دحار مستا زي تخول عين السبات ندحر راهنكم تخوني زي مستاي كوم تخوني دما عغن كامفلات أقداسي كاب سويلكم ساتيكم دحار وراي أبالاشوهم مس سبقزات بائسكم دي مسوخونا خالق سبت بائسكم أرحنتن سألين كاب تترفو إتمستا تترفكم يحيش هنياتو اتمست تريفكم زغود لكم ነገር የለም ስለዚህ ናብ ሓደ ጉዳይ ክትከዱ ከለኹም ነቲ ጉዳይ ከተጸብቁን ከተማዕርጉን ዳንበር ክትጽይቁን ሕማቅ ስም ከተትርፉን ኣይትኸይዱ ኣብ ቀጻሊ ብዝተፈላለየ ዛዕባታት ወይ ትሕዝቶታት ክሳብ ንራኸብ ሰላም ወሰናይ ንኹልኩም ኣብ ዘለኹሞ ተጥዕሙ